تحضيرات العيد c'est هي نحوسوا اللبسة تاع العيد، حلويات للعيد، principalement هادو هما التحضيرات. في الحلويات؟ بدينا في الحلويات، نشرو les accessoires تاع الحلوى، ومن بعد en fonction de la difficulté نبداو ب les plus difficiles حتى les plus faciles. شنو هما الحلويات اللي كيتوجدوا؟ تشاراك، مقروط، principalement كعك نقاش، voilà. J'habite en France. جيتي تعيدي عندنا؟ C'est ça, جيت نعيد عندكم. Alors اجواء complètement différentes، تسمى هنايا تحسوا اكثر، puis هنايا عندك الاجواء تاع البلاد، عندك la famille، عندك l'ambiance aussi تاع السهره، l'ambiance تاع العيد، l'ambiance تاع اللمه، voilà. في الخارج forcément, enfin en fonction de نتايا مع من tu es entouré، ما كاش forcément العيد في الخارج، voilà. صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتزيدوا ان شاء الله. Profitez de votre famille, prenez soin de votre famille et puis العقوبة العام الجاي ان شاء الله، voilà. ميرسي. سقام كلش كلش بالصباط واحد 4 ملايين ونص هكاك يا اخي. العيد صغير شوية حوايج، شوية حوايج قميص، راك تعرف. وشريت اسمه survêt وصباط يا اخي. سقام كلش كلش بالصباط واحد 4 ملايين ونص هكاك يا اخي. اسمها هذه للعيد الفطر؟ اه، عيد الفطر يا اخي. راك موجد له؟ يعني بقوة يا اخي. الله يبارك. واش تحب القواطه هكذا في العيد الصغير؟ واش دير هكذا؟ انو يا اخي شلون نوض الصباح، نروح نصلي صلاة العيد، راك تعرف يا اخو، نسلم على العجوز، نبوس لها الراس، وبعد ناكلوا شوية حلوة يا اخو، ونروح نسلموا على الفاميليا ونرقدوا يا اخو. وصفنا الشعور تاع الفرحة تاعك قبل ما تدخلهم الصحايف. قبل الشعور تاع الفرحة تاعك. الشعور تاع تستنى في العيد. هاي نستنى في العيد بفارغ الصبر يا اخي، لا بفارغ الصبر العيد يا اخي. صح عيدكم، عيدكم مبارك، العقوبة 200 سنة والسلام عليكم. باينة الدور تاعي نلبس، نماكيي، نفلامي. سقاموش بزاف، ما يلحقوش 2.5 ملايين. مازال ما كملتش، انا ما نعرفش ندير gâteau de toute façon، mais نعاون ماما، نعاونها، هي اللي تشري، هي اللي دير، نعاونها في العفايس. انا الاكثرية العفايس اللي نديرهم نشري حوايج اللي فرحان. سقاموا الحوايج؟ نخلوها في ستر الخير. سقاموش بزاف، ما يلحقوش 2.5 ملايين. مازال ما كملتش، مازال ما كملتش. هذا مازال. هذا مازال. باينة الدور تاعي نلبس، نماكيي، نفلامي. قلت لك نعاون ماما فيهم برك ونسربي. نحب ليهم بزاف les sablés، حلوة تاع الشيكولا، نسيت واش اسمها. هذا ما كان. صحة عيدكم وصحة رمضانكم.